السلام عليكم. وعليكم السلام حبيبي. شلونك قلبي؟ يعني هسه اذا قلت لك زين ايش تستفاد انت؟ انا اريد اروح اتغدى، كمل لي بسرعة. ها يعني انا جاي عند الاقساط. مال تليفونات؟ يعني هسه قابل تبيع لبلبي مثلا؟ طبعا مال تليفونات. وداعتك حتى لو لبلبي، ورقة وقلم ما يضيع شيء يمي، لا تقلق. ثقتك عجبتني، بس انا اول مرة اشوفك هنا، دائما غير ولد اللي ياخذون الاقساط. هو انا اكثر، وانا اكثر والله. لا استاذ ما قلت لك انا تشرفت بيك، دا اقول لك اول مرة اشوفك. ورقة وقلم ما يضيع شيء يمي، حتى لو اول مرة نتعامل. انا اسمي علي. اسمك علي. اسمي علي، شوف. علي، اسمك علي، اسمك اخاف علي. الاسم ما موجود هنا يمك بالدفتر استاذ. آسف. ماكو علي، ما اصلا ماكو علي بالصفحه اصلا. باع استاذ، مو تعرف انت شنو؟ شنو؟ ورقة وقلم مو؟ ما هذا في على حرف العين، هذا مقسم احرف. يعني دائما انا ادفع هنا اقساط. صح. شوف هذا 1 علي، 2 علي، 4، 5، 5 علي عندك هنا. شوف وداعتك لو دفتر كبير كان لقيته من بين كل الاسماء. هو مبين من شكلك صوت الدفتر مبين. متضايق متضايق. باع هذا اسمي او هذا مالتي التفاصيل مال القسط. اي انت ماخذ مني جهاز واحد فقط. لحظة بابا، لحظة يا ابني. شنو؟ 3 اجهزة. ها سجل قدامي. اي صح، انت اسمك علي، ماخذ مني 3 اجهزة من هذا المحل وبالاقساط هم. شنو هالمعلومات الخطيرة؟ شنو انت؟ ورقة وقلم، ليش؟ يعني ما يضيع شيء، ما يضيع شيء. استاذ بس الله يخليك بسرعة حل الاقساط لانه مستعجل وعندي شغل. تأمرني امر، شوف انت ماخذ 3 اجهزة. زين. صح؟ صح. 6 جالكسي ايفون 5. عافية. مو؟ زين. ال6 اخذته مني ب 12 ورقة، انطيتني ورقتين بقن عليك 29,000 مال كفر الجلد. لا هنا انت بقيت روحك استاذ. ليش؟ لانه معروفة 12 ناقص 2 يساوي 10. حسب. لا استاذ مو حسب، هذا رياضيات ما تقبل غلط. شو عليها الرياضيات؟ 12 ورقة نقص منها 2 9 مبينة يا اخي. يا اخي والله العظيم 12 ناقص 10 يساوي. اخي صديق كذي بحسب بايدك هاي ايش قد؟ 10 اعطيني 2. هاي 2. وخر الاثنين ايش قد يبقى؟ هاي 9. انت تريد تبوق روحك فبراحتك، بقى 9. okay. بس هلوتي و20,000 مال كفر الجلد. اها صح، اي هذا الكفر الجلد هي تبعه حتى ما شاده. وحتى جوزي. اها عافية. مو من ال9 انطيتني 4 ورقات، ايش قد بقن؟ 7. الله اكبر، 9 ناقص 4 يساوي 7. و20,000 مال كفر الجلد. okay، و20,000 مال كفر الجلد. من ال7 انطيتني ورقتين، ايش قد بقى عليك؟ واضحة 4. رجعت هسه انت بقيت روحك، استاذ اسمعني، 2 زائد 4 يساوي 6. وانت تقول انا مطلوب 7 وانا بالحقيقة مطلوب 5. و20,000 مال كفر الجلد. من اشتعل ابو الكفر الجلد. هو انا ليش ما ابيع بالاقساط؟ من ورا هاي السوالف، المفروض ورقة يمك وورقة يمي، على حب الله انت تشخط وانا اشخط. دا نلعب دنبله، خما دا نلعب دنبله. انت باين عليك تعصبت، عوف الكفر الجلد. من انا العب الكفر، ايوه هذا الكفر الجلد، اي ولدي. حسابك غلط اخي. حبيبي انت ليش تعصب؟ انا ما جايب شيء، ما جايب شيء من جيبي، ورقة وقلم. عبر على وراهن. الباقيات سهلات. بس ركز وياي. الباقيات بقى عندي الايفون 5 والجالكسي. زني ب5 ورقات على 3 اقساط. اي 5 في 3 ايش قد؟ ايش قد؟ 8. لكن شلون 8؟ 5 في 3 8. انت تعرف جدول الضرب ولا لا؟ اي طبعا. احكي لي جدول الضرب مال 3 ايش قد؟ الثلاثة؟ اي 3. 1 في 1 1، 1 في 2 1، 1 في 3. لك بابا هذا غلط، هذا غلط، هذا غلط. جدول الثلاثة هذا تقول جدول الواحد وده تقوله غلط همينه. مو بي 3. مو لك وايد بي 3. قول لي 3 في 4 ايش قد وفوقها؟ 3 في 4، 3 في 5، يلا. 3 في 4. ها انا ايش علي اذا اسالك انت تجاوب. 14. حزوره هي؟ 3 في 5 15، 3 في 6 16، 3 في 7 18. لك تزيد واحد لك مو جدول. حبيبي هو القانون تزيد 3 بجدول الضرب، انت ما قاري؟ لك بابا انت ما تزيد 3، تزيد عوف هذا، عوف. احكي لي جدول 4. يعني ايش راح تربح اذا احسب لك جدول؟ ما انطيك فلوس دام تقول لي جدول 4 شنو؟ 4 في 1 اي مبينة 4. زين. 4 في 2 8. زين. 4 في 3 12. زين. 4 في 10 40. 5 في 10 50. لك صعدك على الرصيف، هذا جدول 10 وهذا جدول 4، اكو فرق بيناتهم. معود، ان شاء الله ماكو فرق. لك بابا يا اخوانيات الرياضيات تعبتني. بس اهدى، بس اهدى. تعبتني تعبتني لك. بس اهدى، والله ماكو. لك والله. خليه ولا نعوف. خليه. شو تريد انطق؟ شو خليه تريد انطق؟ ولا. احسب احسب. نرجع من البدايه. ارجع من البدايه، شو تريد؟ نرجع من البدايه. ذاك انت السكس اعطيتنا من عنده ورقتين. زين. وذني قلنا خمس ورقات. زين. ايش قد يصيرون؟ هاي مبينة 9. ابو سيدك ابو استغفر سيدك. الله، استغفر الله. عوف الرياضيات، عوف الحساب، صدق ايدك ايدك، هاي 5 هاي 2 لو 4. 9 والله. زين، انا عندي حل. شنو؟ انا عندي حساب افضل، انت ايش قد تطلبني؟ 9 ورقات. 9 ورقات. اي. انطيك 2، ايش قد يبقى؟ ايش قد؟ يبقى 2. احسبني هاي، عوف تولي، مو؟ انت صح. مو؟ ياخذ من البداية وحدها وخذ على حب الله وتروح وكل شيء ماكو. قلت لك ورقة وقلم. ما يضيع شيء، انت عندك غير؟ إيه. هاي ورقتين وما يضيع شيء. حبيبي، هسه انت بقى عليك 6 ورقات. هذا راح احرق الكفر الجلد. بس انا دخلت 6 ورقات لو 2، والله ما ادري شلون احسبها. طبعا ايش قد عيب عليك، يعني شنو قيمتها؟ 20,000 مال كفر جلد ما تعطيني اياها ليش؟